كم كان عمرك لما عرفت انه فيك تستخدم سماعات البلوتوث كأداة تجسس او تصنت ومراقبة؟ كتير انحكى عن هذا الموضوع لكن ما توضح. خلونا نكتشف هذا الموضوع ونتأكد هل فعلا هي السماعة صارت خطيرة علينا او مفيدة لنا بنفس الوقت. وانتبه اذا في حواليك سماعات بلوتوث حاليا او لا. حاليا وصلت سماعات على البلوتوث، بعدين فتت على امكانية الوصول بهذا الشكل، بعدها فتت على التحسينات السمعية. من هون في خيار اسمه تضخيم الصوت المحيطي، وأعطيناه تفعيل من هون بهذا الشكل. بعدها ظهرت لك هاي القائمة، هذا الخيار مثل ما لكم شايفين. من ضغطت عليه من هون هيك بهذا الشكل بقول لك قم بتوصيل السماعات. لما تضغط عليه بخليك تسمع الشيء اللي عم بيصير. يعني هاي السماعة لو حطيتها بالغرفة ورحت انت على الغرفة الثانية بالسماعات تبعيتك، صار فيك تسمع اي شيء بيصير بالغرفة الثانية بكل سهولة وبكل طلاقة. جربوها وكتبوا لنا بالتعليقات.